السلام عليكم، كي داير؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله يا ربي. جيت نوريكم اليوم جيت واحد الفيديو جديد ان شاء الله. جيت نوريكم واحد الطابلو صوباتو بنتي، كتبت الحمد لله بالعربيه. هي الحقيقة عمرها ما قرات العربيه، ولكن راه تحاول غير في الدار مع اليوتيوب مع شوية هكا تشوف وتصايب. كانت صاوبت واحد الله اكبر، ودابا صاوبت هذا العيد واحد هذا الطابلو ليا هداتولي في عيد الميلاد ديالي، كتبه فيها الحمد لله. صراحة تقال انني كنشجعها انها باش تبقى تكتب بالعربية وتعرف تقرا بالعربية ان شاء الله يا ربي. هادشي البداية ان شاء الله، ونتمنى تكون مازال ان شاء الله القدام تشوف تكتب وتقرا بالعربية. هي بحال القران حافظاته، يعني غير حافظه، ماشي كتقرا في الكتاب، ما كاشي كتقرا في القران ولكن حافظه، يعني حافظه هكا تعرض عليك ولا تقرا ولا تصلي كلشي، حافظه القران بصح ما تعرفش تقرا في الكتاب. يعني عاد نحاول دوك هكا الا بقات زادت هكا شوية تقدر تبقى تقرا في الكتاب ان شاء الله يا ربي. عندها القران بالفرنسي، يعني بصح كتسمع ولا تقرا عليك normal، بصح باش تقرا في الكتاب ما كتقراش. نتمنى ان شاء الله يا ربي، الامنية ديالي الوحيدة انها ان شاء الله تبقى تقرا في كتاب الله ان شاء الله يا ربي. شكرا.